معالي الأمين والإخوة الكرام، إن الواقع الأليم المتمثل في المعاناة التي يعيشها ذونا في فلسطين مسلمين ومسيحيين من بربرية الاحتلال الصهيوني الهمجي وتواطؤ كثير من القوى العالمية معه دون أدنى اعتبار للقيم الإنسانية، حيث يقتل الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ العجزة، ويقهرون بأبشع أدوات القهر والاضطهاد، ويفرض عليهم الحصار الخانق ليدعونا إلى الارتفاع فوق أي خلاف مذهبي أو فكري داخل الملة لإنقاذهم. وهذا واجب وفرض شرعي وأخلاقي وإنساني لا عذر فيها مطلقا، وإن لم ينقذهم اليوم لذواتهم فلننقذهم لذواتنا.